واحد السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. المهم اليوم خرجت درت واحد الدويره في المول وقلت علاش لا نصور لكم فيديو، خصوصا الناس اللي ما عايشينش في امريكا يشوفوا المول ديالنا كي داير وشنو فيه وشنو الجديد اللي فيه وشنو اللي ما فيهش. المهم هادي Victoria's Secret كي كتشوفوها هي اللي مشرطه بالبيض والحمر، بالبيض وال rose. هي هادي المحل ديالها. للاسف دخلنا شفنا ولكن ما صورتش لان ما كنتش عندي فكرة نصور، قلت علاش ما نصور شيء. كتشوفوا هنا التشكيلة ديال الصبيبطات عاديا، ماشي شي حاجة، يعني خصكم تشوفوه مباشرة في الحقيقه، يعني ماشي شي حاجة. انا اللي عجبوني هما هذوك ديال البلاستيك، يعني كيجيو مزيونين صافي. وصديقه ديالي عجبوها ديك الصبيبطات هكذاك حتى هي. الحقيقة كنا كنهضروا جاي زوين الفيديو، للاسف ان المول كاينين الاغاني، وهذا هو علاش انني حيدت الصوت، لان الاغاني طاقي الموسيقى بزاف. ما عرفتي راه ال mood ديال الضحك في الفيديو، يعني كنضحكوا فيه وداكشي راه زوين بزاف. يا سلام. وهنا دخلنا لواحد المحل ديال، ما نقولكمش على les robes soirée. هي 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 على les robes soirée. ناري les robes soirée، يعني في المغرب حنا والله لا لبسنا. هذا ما نقطعش هذا الهضرة، خليني نهضر. وعرفتي شحال داير الثمن؟ ضحك. رجعت من بقيت كنضحك ورجعت. هذاك عرفتي هذاك اللي كيجي في تيك توك، غير الشبكة غير الشبكة وداك البرنتك وداك اللولات والتل الابيض الصفر. والله تنوريكم les robes soirée كي دايرين، كيبانوا لكم المغزى، ولكن لا علاقة، راه لا علاقة، راه تشوف مباشرة راه دي دي دي. بقيت غير كنضحك وصافي. تما les robes soirée كي دايرين ولا بلاد بحال هكا، يعني تما les robes soirée كي دايرين ولا شي حاجة زوينة. شوفي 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 الكسوة هادي شحال ضحكت عليها، شحال ضحك زعما. المهم خليت لكم واحد دابا تصوروا انا لابسه هادي وغاديه واحد التعليق كان على الله ما ينتبهوا، غتكروعني ولا كروحه وحده فينا. كنت كنضحك فيه على الله ما يقولك شي علاش عطي فيه الموسيقى. المهم والكسيوات هانتوما كي كتشوفوا الكساوي ديال امريكا هنا، يعني الكساوي اللي عندنا. المهم انا صورت لكم شي محلات هنا، الحوايج اللي عندنا هنايا. بالنسبة للحوايج هو ديالهم هما اللي كيلبسوا بالحقيقة، كيمشيو معاهم هما. هنا دخلنا المحل ديال العطار عاوتاني، les parfums. هادو les parfums اللي كتشوفوا كنجربوا نشوفوا اش من ضغط. خرجنا كنا روايح ما نقول لكمش. اختاريت انا واحد، اختاريت هذا ما بالكمش مزيان. المهم هو اللي داز. بعد ما شم هاد الريحة شم هاد الريحة، شوف هادي شوف هادي شوف هادي، بزاف كيدوخ بنادم. هنا بقيت كنصور لان واحد يعني ما كيبغيوش، ما كيشوفوا كتصوري ما كيعجبهمش الحال، ما كيبغيوش. من بعد دزنا ل Michael Kors، كي كتشوفوا ال design ديال Michael Kors هنايا، الساكن اللي كاينين واثمنه بلا ما نهضروا عليها. يعني الاثمنه كي كتشوفوا الحقيقة خرجوا لوينات زوينين، جابوا لوينات زوينين. الصيكان. هاد العام شفت لوينات، شكيلات مزيونين في الصيكان، اللوينات ديالهم. des sacs à dos، صيكان صغار، زوين واحد غير صغيورين. شوف الثمن ديالهم، شي صورت لكم الاثمنه ديالهم، شوفوهم. هادو بزيطمات عاوتاني صغيورين، بساطم والوالد ديال اليد، بساطم ديال اليد. تشكيله مزيونه اللي كيعجبهم الصيكان الكبار مع الصيكان ديالهم صغار، وهادو الصغيورين تا هما. للاسف ان المحل كان فيه موسيقى. وهذه التشكيلات هي داروها بالجين، بالثوب ديال الجين، جاو غزيولين، جاو غزالين، يعني sport، صيكان ديال يعني sport، كيجيو مزيونين بزاف تا هما. وهادو قالوا لهم ما كتعرفوش شنو هما. الحقيقة كلشي مزيون. زين داك ال orange. اللوينه كانت رائعة و design زوين في الحقيقة. المهم غنخليكم هانتوما كتستمتعوا يعني عويناتكم. الصيكان هادو هما الصيكان هنا، هادو هما يعني ماشي كلشي هذا، يعني راه زحمنا الوقت وغيسدوا وما صورت لكمش يعني كلشي. والمهم خديتكم غير واحد الجهة وصافي وريتها لكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش يعني ديروا الى عجبكم الفيديو ديالي ديروا ال like واشتركوا في القناة، لان كنشوف بزاف انه كي هذا سبحان الله كندخل القناة ديالي وكنلاحظ ان بزاف ما مشاركينش في القناة. الاغلبية عندي 80% اللي ما مشاركينش، 20% اللي كيشوفوها اللي مشاركين ماشي ما كاملش 20%. donc الا كان كيعجبكم فيديوهاتي شاركوا في القناة وخليوا لي تعاليق. تعاليقكم في الحقيقة زوينة بزاف، كتفرحني واخا تكون خايبة. بعض المرات كنشوف تعاليق خايبة ولكن ما كنسوقش شي. كتعجبني تعاليقكم البنات، يعني كتشاركوا معايا نتوما كتعطيو افكاركم، نتوما كتعطيو يعني رايكم. كنشكركم بزاف والله العظيم اللي كنشوف التعاليق اللي كيفرحوني بزاف، ما نكذبش عليكم. كان اول ما كندخل كنشوف القناة ديالي كنمشي للتعاليق هي الاولى، كنشوف شنو كتبوا لي البنات، شنو خلاو ليا، شنو كيعجبني، يعني بحال كيخليو لي رسائل. وهنا عاوتاني دزنا لواحد التشكيلة حتى هي اللي زوينة بزاف. انا عجباتني، انا شخصيا عجباتني التشكيلة زوينة، فيها des couleurs، يعني les couleurs ديالها غزاله، زوينة بالحقيقة. كنتمنى نتوما تعجبكم، وغادي تقولوا لي واش عندكم هذه براهمن مارك، واش عندكم. هنا عندنا براهمن مارك حتى هي ماركة مزيونه. donc تكتبوا لي في التعليقات وقولوا لي واش عندكم، واش كاينه في المغرب. ما بانتليش انا في المغرب، يعني ما عرفت واش، لان واش المقيله ما درتش انا بزاف ما شفتش. المهم حتى تردوا لي وشوف قولوا لي واش كاينه. هي فيها تشكيله زوينة بالحقيقة، جاية بحال داك الشكل ديال الجلد الحنيش كنقولوا حنايا هكذا، ولكن اللوان والخدمة هذا غزاله مزيونه. بارمن حتى هي ماركة معروفة حتى هي عندنا هنايا. شو اللوينات فيها رائعين الحقيقه. هذه كالفين كلاين. كالفين كلاين داروا فيها هاد التشكيلة مزيونه، هذه عجباتني ديال الصيكان غزاله. المهم الثمن راه باين لكم. داروها مزيونه ديك السويكه جايين حليلوين. يعني حتى الطريقة باش كيتسدوا ويحلوا ساهله، ديري لهم غير واحد الهنده هكا في الوسط كتسد وتحل وصافي. كما كتشوفوا. المهم حاولت نشارك معكم واحد التشكيلة ديال الصيكان اللي عندنا هنا، DKNY حتى هي تشكيله فيهم. شوفوا شحال حليوه DKNY دارت بحال هاد، عجبني هاد الشكل عاوتاني حتى هو عندهم. يعني خرجوا موديل، شوفي شوفي شحال غزال حقيقة، زوين هذا. بعيد سيري بعيد، جا مزيون. DKNY او بارادا ولا ما عرفتش، ما عرفتش عارفه. Guess كنظن Guess هادي. كنمونطيكم دابا انا كنهضر ما يا تن Guess. داروا حتى هي التشكيلة مزيونه حتى هما بالوريدات هكذا، اللي بغا يعني تشكيله صيفية. الا جيت نوريكم كلشي المول تبارك الله، المحل كبير، المول كبير ما عندي يعني بزاف باش نوريكم، والوقت كان قصير. المهم خطفت لكم غير خطفنا غير من هنا من هنا من هنا كنوريكم وصافي. اشكيلات هادو عاوتاني اللي كيبغيو الصيكال الكبارين، وجاي فيهم جوج يعني واحد كبير وواحد صغير، دايرين شي 69 دولار وقيله ما خفت نكذب. هاد التشكيلة هادي اللي كتشوفوها ديال البحر حتى هي مزيونه، ولا الواحد كيخرج sport ولا شي حاجة حتى هي زوينة، قفيفات كنقولوا قفيفات. هادشي كي تا مزيون، ديال بحال الشكل ديال مخدوم ديال الصوف، هو ديال الجلد، فكرني بديك الكباب ديال الصوف اللي مخدومين. المهم حاولت ناخذ لكم، نخطف لكم هكا يعني دويره خفيفة ونقول لكم نوريكم كما قلت لكم دائما. بالناس اللي كما قلت لكم، الناس اللي في المغرب يقولنا واش عندكم بحال هكذا، والناس اللي في اوروبا حتى هما واش عندكم بحال حتى نتوما هاد الموديلات بحال هكا، ولا عندكم حسن ولا بحالنا ولا قل هاد الموديلات. المهم انسان يعجبني نشوف التعاليق ديالكم ونشاركوا التعليقات ونشاركوا الافكار، يعني واش عندكم بحال هكا ولا ما عندكمش، واش يعني شنو هما اللي عندكم نتوما كثار، والاثمنه ديالكم. والى فيديو قادم.